ايه بونسوار تو الموند، معكم طارق بن عمار من توتو اكاديمي. اليوم ان شاء الله باش نختموا مع بعضنا لي تي بي نتاع الباك انفورماتيك. دونك الفيديو هذا باش يكون موجه للباك انفو، باش نصلحوا لي تي بي من الاولانيين. دونك عملت شوا نتاع دي تي بي باش نخدموا مع بعضنا. اول حاجه برشا يسالوني في لي ميساج ولي كومونتير ما لقيناش لي فيشي. حل اي فيديو، هابط لي ديسكريبسيون حلها تلقى لي ليان لهنا. انزل على اي ليان حاجتك بيه باش تيليشارجيه، يخرج لك الكور وبيان سيري وتيليشارجي على روحك. باهي، اول حاجه نبداو بها باش نمشي للسي دو بوان باش نصنع دوسي فيه. I see you're interested in learning about Postgres. بالله Why not learn from me, Dr. Chuck? I'm a professor at the University of Michigan. On. تغشش علينا هذه. باهي، صنعنا دوسي باش نسميه باك 2021. انت ديما باش تلقاه حاضر دوسي هذا نهار الباك ان شاء الله تبدا تعدي، باش تدخل في وسطه تعمل دوسي بنمرو الباك نتاعك اللي هو نمرو متكون من 6 شفروات. وفي الدوسي هذايا توا في الدوسي هذايا باش نسجلوا كل شيء. باهي، لي باك اللي باش نبداو نخدموا فيهم، باش نبدا نخدم من الباك تاع 2008 الاولاني. دونك تلقى في اللين ديسكريبسيون تلقى لين تيليشارجي منه لي باك هذوما باش تتبع معايا كيفاش باش نخدم. باهي، اول حاجه باش نتفاهموا على كيفاش باش نبدلوا لي فيشي نتاعنا، بويسك البوان دات الكل تنحاو، معناها لي فيشي تيبي كلهم تنحاو. دونك اوتوماتيكمون باش نوليو نخدموا اي فيشي نلقاوه بوان دات، سوا كان فيه اونتيي ولا ريال ولا شيل، معناها فيه فالور واحده ماهوش انجسترمون، نبدلو فيشي تكست. واذا كان عندي فيشي دونجسترمون نبدلوه لتابلو. هكا باش نخدموا مع بعضنا الباكيت الكل، وهكا تفهمت مع تلامذتي باش يخدموا باش تبدا امورنا واضحه. به، دونك نفهموا مع بعضنا لينونسي شنو يقول. قال لك on dispose d'un fichier intitulé nombre.dat composé d'une suite de nombres entiers naturels الكلهم مكتوبين في الباز 10. باهي، باش نعبيو ان دوزيام فيشيي اسمه nombre convert.dat فيه autant d'enregistrements que de nombres dans le fichier nombre.dat. معناها باش ناخذ الفيشي نتاع nombre.dat. قال لك chaque enregistrement est composé de 4 données. باهي، النومبر اون ديسيمال اللي هو اللي ماخذينه من هنا، والليكيفالون نتاعو في البينير، والليكيفالون نتاعو في اللوكتال، والليكيفالون نتاعو في الاكزا ديسيمال. بيان سور ديما السوجي راه باش يفسر لك شنو باش تعمل، اما من بعد تحاول ديما تشوف ترافاي دوموندي ولا لي كيستيون. دونك من بعد بالباكيت معناتها توا في 2020 و2021 انسي دو سويت، لي باك كلهم معناتها ولا بلو كلير الترافاي دوموندي. دونك قال لك باش تعبي الفيشي نومبر بوان دات دي زونتي ناتوريل. كي نقولوا اونتي ناتوريل نحكيو كيما في المات، معناها من زيرو وبلوس وانفيريور ل 32000، والان نتاعي ما بين 5 و 100. انسويت قال لك تقرا من الفيشي نومبر ديسيمال وتكونفرتيهم للي باز انديكي اللي هما لي 3 باز الاخرين، ونافيشيو الريزولتا نتاعنا. دونك تافيشي الريزولتا نتاع الكونفرسيون وتحطهم في فيشي نومبر بوان دات. دونك الفيشي هذايا باش نبدلوه في تابلو. باهي، دونك شنو باش نعمل بالضبط؟ هذايا ديما تقسيم خدمتك. الباكيت الاولانيين تلقى فيهم نوت على الكومبيلاسيون، بعد لي باك الاخرين الكل ما عادش فما نوت على الكومبيلاسيون، معناتها يكومبيلي ولا ما يكومبيليش راهو ما فيهاش نوت. دونك تحاول تخدم لو ماكسيموم وتحاول تعبي لو ماكسيموم. ديما تشوف الخدمه نتاعك على قداش باش تعرف امورك. به، اللي ما عندوش ماي باسكال ينستاليه ولا اللي ما انستالي دي او اخر، دونك انا جو بريفير ماي باسكال ارتاح في الخدمه. به، باش نبداو باك الاولانيه 2008. باش نوريك تقسيم تاع خدمه. اول حاجه ترد بالك في الباك كي تخدم ما تحط حتى ايدنتيفيكاسيون ليك انت، لا اسمك لا نمروك لا حتى شيء. علاش؟ لا في البراتيك ولا في التيوريك، خاطر الباكيت راهم تتصلح مش من عند بروفيتكم. دونك هذيك عباره على انديكاسيون اللي انت باش عندك حاجه باش تغش، ولا معناتها حتى انديكاسيون للي باش يصلح لك انسي دو سويت. دونك ايفيتي الحكايه هذوما الكل. باهي، كان عندنا دي تايب باش نديكلاريو دي تيب، كان عندنا دي فار، وباش نعمل البروغرام برينسيبال. باهي، في البروغرام برينسيبال باش نخدم باش نعملو سيزير تاع ان.
بعد سواء اللي يحب يعمل كرياسيون في البروجرام برينسيبال، ولا اللي يحب يعملها في موديول وحدها، ولا اللي يحب يحطها في الرامبلير. من بعد باش نعبيو الفيشي الاولاني نتاعنا ان اونتي، من بعد باش نعملو ترانسفير اللي في وسطه هو باش نعملو زاده لافيشاج. ترانسفير من الفيشي نتاعنا باش نعملو ترانسفير للتابلو اللي تايو ان. سواء من بعد تحب تعمل لافيشاج نتاع التابلو ولا تنجم تعملو في وسط ترانسفير. باهي، كي قسمت خدمتك هكا انت ديجا وليت تعرف شنو اللي باش تخدم. شوف سهله، هزهم كوبي كولي، يجا بعد الفار حط زيد قبلهم بروسيدور ولا فونكسيون. انت واش عندك؟ ومن بعد كان عندك حاجه بالفار حطها بالفار وكمل ديكلاراسيون تاعك. لي فيشي راهم ديما بالفار كيلكو سوا لومبلاسمون اللي باش تعيط له فيه. دونك هذايا باش نديكلاريه تكست كيما قلنا. الفيشي تكست راهو باش يتعبى ولا مش باش يتعبى راهو ديما بالفار، خاطر مجرد حليته وسكرته راهو الفيشي تكست يتبدل دات دو موديفيكاسيون تاعو في السيستم. دونك ديما بار ريفيرونس عندنا فار على تابلو خاطر باش يتعبى. لهنا بلا جوار معبي ديجا التابلو. ديما اللي ما بينات لي بارامتر بوان فيرغول مش فيرغول. فيرغول كي نجيو نعملو لابيل. البراتيك راهو ساهل برشا، جوست تخدملو. معناها راهو ماتيير ما تخدملهاش راك ما تلقاش. من بعد نجي باش نعمل لي بيجين والاند بتاعي. باش نهزهم كوبي كولي بيان سور نخدم لك هكايا. علاش؟ باش يقعد ديما بروجرامك مقسم منظم اول حاجه، وثاني حاجه البروجرام تاعك يقعد ديما يكومبيلي. خلينا نمشيو نسجلوها كالعاده. باش نمشيو سي دو بوان دوسي نتاعنا وباش نسميوه باك 2008. باهي هكايا بروجرامك كي تكمل ديكلاراسيون تاعك يقعد يكومبيلي. باهي احنا في البروجرام برينسيبال استعملنا ان و اف و تي. باش نجي نحط ان انتجر اف تكست و تي تاب. هاي مالا التابلو هذاك باش نمشيو نديكلاريوه. باش ديكلاريوه باش نستعملو انجسترمون. باش نسميه انفو لونجسترمون سي ان ريكورد. ما نحطش بوان فيرغول في الريكورد. عندي النومبر في الباس 10 نكتبهم هكا. عندي نومبر في الباس 10 سي ان اونتيي ديما، والباس 2 والباس 8 والباس 16 يكونوا جينيرالمون دي شين، ولا تحب الكل تبدلهم دي شين. من بعد باش نعمل تاب نتاعي الراي من 1 الماكسيموم قداش قال لنا هو 100. دونك تحط 99 خاطر ستيكتومون. تحب تحط 100 زاد كيف كيف او فانفو. مي ديكلاراسيون تاعي مريقله ديما تلقى بروجرامك كومبيلي وامورك واضحه. باهي ابدا تو بالدبه اللي يظهر لك ساهل حتى حد ما يسالك شنو تخدم. هنا الان نتاعي ان. دونك هو شو لهنا راهو حط لك 5 للصون اما ستريكتومون. دونك اكبر من 5 معناها 6 وماكسيموم 99. نرجع دونك رايت. جو بريفير ديما رايت وريد لا ازين في الافيشاج. هكايا عملت البارتي الاولانيه. يا ريت هذا نحكي لك فيه خاطر فما عباد تبدا تحاسب في روحها في الدوار. دونك عملت كونترانت نتاع الان والتيب نتاعو هاو 3 بونتو، هاو كومبيلاسيون على 2 بونتو، هاو قسمت لي موديول نتاعي 4 بونتو. معناها ديجا داخل عندي 10 بريسك. مازلت ما بديتش نخدم فهمت. باهي توا تمشي للتعب. نمشيو للكرياسيون الساين الفيشي نتاعنا باش نعطيه الشوما. الشوما اش تعمل؟ ما عملتك الدوسي امشي هز الدوسي هذاك انزل عليه اعمل كوبيي كونترول سي واعمل كولي لهنا وزيدوا اسم الفيشي. هو كان نومبر بوان داتش نبدلو نومبر بوان تكست. من نعمل له ري رايت مشيت صنع الفيشي نتاعنا ونبدا في التعب.
في التعبئة ماني عارف أنا قداش تايم، دونك باش نستعمل فور. لهنا ما تسكرش الفيشيه، ما تنساش كرياسيون ما نسكروش فيها الفيشيه، ولهنا ما نحلش الفيشيه خاطر ديجا كريي. تو اندو باش نعمل بيجن اند، ومن بعد لهنا بعد ما تكمل ديما سكر الفيشيه، ديما ما تنساش. انا جو بريفير نسكر فيشيه في كل موديول، نحل ونسكر على روحي. فما عباد تحب تسكر فيشيه اخر بروجرام برينسيبال، راهو صحيح مش غلط. باهي في الرومبليساج نتاعنا قال لك باش تاخذ دي زونتي ناتوريل، وعندي كونديسيون معناها، دونك باش نعملو ريبيت رايت، باش نقول له دوني ان اونتي ناتوريل. اذا لين سميه شنو تحب اكس، خاطر باش نعبيو فيشي انتر. لاني ما نجمش نستعمل دون، خاطر دون ما تفوتليش الانترفال تاع 255، دونك باش نستعمل سوبيريور و انفيريور. الاكس نتاعي يكون سوبيريور ا 0 او بلوتو سوبيريور او ايغال، والاكس نتاعي لي انفيريور ا 32000. باهي لهنا ما تغلطش تكتب في الفيشي وانت في وسط الريبيت، على خاطر الريبيت عملناها باش نحصروه يعطيني اونتي صحيح في الانترفال هذا، وقتها نمشي نكتبه بالرايت الين في الفيشي نتاع كتبنا ليكس. دونك الرومبليساج صار وامورنا واضحه، جست ترجع تعمل ديكلاراسيون نتاعك اي و اكس انتر. ديما كون بروجرامك يكومبيلي، ما انا ما نحبكش تستانس، مش مشكل كومبيلاسيون، راهو توا ما عندكش نوت على الكومبيلاسيون. اما باش ما تمهمش في الدفوار، وباش ما تقعدش في الدفوار حاير في شنية باش تعمل وشنية باش تديكلاري وشنية نسيت ويضيع لك الوقت، راهو عندك ساعة ونص رايح حكاية فارغة. دونك تحاول تقسم خدمتك، تخدم منظم، تلقى روحك جبت نوتك. لهنا باهي باش نمشيو نعملو ترانسفير. الترانسفير نتاعنا باش نهزو من الفيشيه ونصبو في التابلو. دونك الفيشيه مسكر باش نحلوه، فيشيه نعرف تايو دونك باركوريه بالفار ولا بالنوت اند فايل كيف بيجن اند. بعد ما تكمل تخدم بالفيشيه سكر. باهي شنو باش نعملو بالضبط؟ اول حاجه باش نعمل ريدالين من الفيشيه اكس. هاك الاكسوات اللي صبيناهم لي زونتي الكل باش نبدا نقرا فيهم بالكعبه. كل كعبه باش نقراها باش نخدم لها خدمه. باهي انا عندي كونفرسيون لبليزيور باز، باش نعمل كونفرسيون واحده وانا نعطيها الباز، انا نقول لها الباز شنو. باهي مالا باش نعبيو التي دو اي. التي دو اي باش يتعب عندنا بوين باز 10 اللي هي ليكس. راهو كنا نجمو الباز 10 هذايا معناتها هذه كنا نجمو نكتبوها في بلاصه ليكس لهنا، نقول له اقرا من الفيشيه وصب لي ديريكتومون في الباز 10. اما باش ما تتمهمش هاني صبيتها لك في فاريابل. اول كاس تنجم تعملها فيك، زيد تنجم تعمل ويز باش تنحي تي دو اي بوين. باهي من بعد عندنا الباز 2. الباز 2 باش تتعب، باش نعبي كونفرسيون سميها كونف باز، نعطيها ليكس ونقول له لينا باز باش نبدلوه لهنا، باش نقول له الباز 2 وبعد باش نعاود على الاخرين نفس الحكايه. لهنا في الباز 8 في الباز 16 باش نقول له راني باش نمشي ليكس هذاك باش نبدلو في الباز 8 وليكس هذاك باش نبدلو في الباز 16. والحياة تستمر. تعبى التابلو نتاعنا وكا بالفار امورنا واضحه، تسكر الفيشي نتاعنا تمشي تعمل ديكلاراسيون اي اكس انتر. اول ما تجي تكومبيلي لهنا باش يعطيك على الكونفرسيون، خاطر مازلنا ما خدمناهاش. وين تتخدم؟ راهي تتخدم فوق البروسيدور. فانكشن كونف باز باش نعطيه اكس ان اونتيي، وباش نعطيه الباز اللي ماشي لك كيف ان اونتيي دو انتجر، وباش ترجع سترينغ خاطر كلهم دي شين باش يتبدل. باهي مالا بيجن اند نتاعنا ونبداو نخدم الكونفرسيون. جيت كي باش تعملها نتاع اي باز خذ ديما الباز الكبير، معناتها انا ماشي 2 8 16 7 4 اللي تحب انت، خذ نتاع الكبيره فيهم 13 خذ 13. باش نمشي نخدم كونفرسيون من الباز 10 للباز 16 عباره. انا باش نعملو في كونفرسيون، ما انا باش نعملو شين، باش ناخذ شين انيسيالمون فيت، باش نعمل ريبيت. انا باش نقعدو نخدمو حتى لين ليكس نتاعي يولي قاله، انا نخدمو فيه حتى لين يولي قاله زيرو، معناتها ما عادش يتقسم.
ولا ما عادش يتقسم مالك الكونف باز راهي باش تاخذ سي هاش. رد بالك لهنا ما تنساش راهو ديما اسم الفونكسيون ياخذ حاجه. دونك فما عبيد تبدا تخدم بعد ينسى اسم الفونكسيون يقعد ويحلش بها ما رجعت شيء. والماي باسكال اسي انتيليجون معناها ينجم يرجع لك شين فارغه. كان جيتو تخدموا بتيربو باسكال القديم راهو اوتوماتيكمون ما رجعتش ران تايم. ران تايم وقتها تبدا تفهم. معناتها احنا قبل كنا لي ران تايم توصل معناها تحفظهم بالنومرو باش تولي تعرف ليرور. لهني سهله. حطها حل بيجينواند واكتب شنو تاخذ باش ما تنساش. باهي شنو باش نعملوا احنا اشاك فوا باش ناخذوا الريست اللي هو الاكس نتاعنا مود. احنا نورمالمون نقولوا مود 6 كي باش ناخذوا نتاع 6 اما انا في بلاصه 6 باش نبدلوها بي ريتك الباز. اغزروني عنده دو بارامتر اكس و 2 دونك البي ولات 2 في اللي بعدها البي ولات 8 في اللي بعدها البي ولات 6 نحط باز بي. خذيت الريست اكس رسوا اكس ديف بي. من بعد نمشي نتستي الريست. كاين الريست هذاك ان ولا تنجم تقول انفيريور او ايغال 9 ولا انفيريور ستريكتومون 10. المهم شيفر بركه معناها. كاين الباز هذاك شيفر بركه مالا باش نكونفيرتيها معناها نعمل استير نتاع الار مثلا في سي هاش 2 ولا في سي ولا بو نامبورت. else كاين ماهوش معناتها كان هو الريست كي باش نقسمو على 16 الريست نتاعنا من الصفر للتسعة والا من الأ للإف. دونك هوني خذينا الكا قلنا الأولانية من 0 ل 9 بدلناهم للشين معناها عبارة زدناهم لكوت. توا اللي قعدوا لي حروف نحب نرجعهم معناتها اللي قعدوا لي من الديس القدام نحب نبدلهم حروف بويسك ديس. دونك شو نعمل شو مالي سي نفسه هذا اللي خذيته لهنا نعبيه بالسي هاش ار نتاع الريست نتاعي اللي هو 10 ولا 11 ولا 12. كانوا 10 نحبوا يتبدل ا دونك 10 نزيدها 55 ولي 65 سي هاش ار تاع 65 هي الا ماجيسكول. اي كمل زدتها مالا تقول له سي هاش رسوا سي هاش بلس بلوتو سي بلس سي هاش خاطر ديما الريست اول ريست يتحط في الاخر يانسي دو سويت. دونك اول ريست هي فيد شين فيد اول ريست نحطوه هو الاول الريست اللي من بعده باش يجي قبله دونك يولي ريست الاخر يانسي دو سويت. دونك هذه هي الكونفرسيون ما فيها حد شيء ديجا نورمالمون في بروغرام تروازيام تكملوها ثم ما واتتش سنة خدمتوها تو. دونك سترينغ وعندي الار يكون ان اونتي هذوما يسمونا فاصفة بيان سور. دونك امورنا واضحه ترانسفيرنا يخدم جاونا باهي قعد لنا كاين لافيشاج مالا باركولي التابلو نتاعك باش نعمل ان ستيل دافيشاج من الباس 10 مثلا كان تحبوا نحطوا فرد افيشاج ولا هيا كل واحده وحدها. دونك رايت لين الستيل نتاعي باش نحط فيه بارونتيز الفالور نتاعي اللي هي تي دو اي ولا تحب تعمل ويث تي دو اي بوان اكس بوان سامحني باس 10 الاولاني في الباس 10 ايغالا تي دو اي بوان باس 2 في الباس 2. باش يخرج هكا لافيشاج باش نعاودو على الاخرين. خلي باس 10 باش نبدلو 8 و 6 الاخرى زايدة تنحيها وترجع تعمل ديكلاراسيون تاعك. دفوارات الاخرين راهو باش يكونوا اقل وقت خاطر هذايا حطينا فيه بليزيور رمارك معناها باش تنجم العباد تفهم. عندي ان ناقصة دونك دفوارنا امور واضحة. جست عندي لافاست انا باش يقلقني شوية خلنا نحيوه. باهي نعملو مالا الاكزيكسيون تاعنا. دونك باش ناخدو مثلا 6 لهنا كان نحطو 5 ما تعداش باش ناخدو 6 مثلا 123 116 دونك هذوما دونك كل واحد باش يفيشيه وحده وشنو الكونفيرسيون نتاعو
في البازات الاخرين اي انسي دو سويت. تحب تزين الافيشاج اكثر تنجم تجي لهنا مثلا كل وحده تعمل لها ريتالين كيما نقولوا يا سوا فارغه تعمل ريتالين هكا بشي بعد سطر، ولا تنجم تحط ما بيناتهم دي تيري با بلوس. باهي نعاودو فيت في ميلا ونتعداو للدوفوار اللي بعدو. دونك يولي هكا كل واحد يخرج وحده وتلقى امورك واضحه. ان شاء الله ربي ينجح الناس الكل وان شاء الله ربي يوفق الناس الكل. باهي نبداو الدوفوار اللي بعدو. Tuto, on est là pour vous.